يا يحب خالته؟ حسوني. انزين، تعال خلينا نشوفك. يا يحب خالته؟ حسوني. ايش قد تحبه؟ واي. يلا تعال بوسني. مين حبيب خالته؟ حسني. مين حبيب خالته؟ حسني. انت ايش قد تحبني؟ هواي. دني خلينا نشوفك. اعطيني بوس. يا جماعة، ملاحظين طموحات الشاب العربي كلش زادت عن اللزوم؟ هالقد ما يتابعون حالات على انستغرام وابيجيل ونفاخات ومن هالسوالف. اي والله، لازم حلوة و cute وتقول لي oh my God. عزيزي، دكل خيرة، شايف خشمك انت؟ بوم. هاي مو دواقة، بس لأنه متعودة أحكي English، فمن أحكي عربي أقول قمر الدليمي. A1 شعري باروكة من زمان، بس ما أعرف أم الصالون شلون قدرت تلزق لي إياه عدل بحيث ما يوقع، بس عادي، كل واحد ونيته. أما الهدايا، الأغنية thank you، كلش أحب مروان خوري، thanks. جايناكم بالبايسكل كلها طحين. عندي معرض fashion bazaar بيكون في جزيرة المرجان، فطبعا إن شاء الله يعني درب السلامة لنا وحياكم الله. اخوي عامر، اركب الخطر، الله.